عليكم البنات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وبصحه جيده. اليوم جيتكم فيديو جديد. هذا الفيديو هذا نوجد معكم واحد الكلاص الاقتصادي، دغيا دغيا كيوجد. تقدروا توجدوه هكذا لوليداتكم، تقدروا توجدوه هكذا للضياف. انا غنوجدو غير هكذا لوليداتي، يعني ما غنزوقو ما حتى شي حاجه. نتوما اللي بغيتو تزوقوا خذوا راحتكم. انا حيت دابا كاينه في البلاد ما متوفرش زعما اي حاجة بغيت نزوق بها نلقاها، غندير داكشي اللي عندي. اول حاجة البنات كتاخذوا شي bol وكتجيبوا la mousse. انا البنات عندي هذه اللي كنستعمل ديما ديال ال vanille، ممكن تاخذوا glace. المهم انا كنستعمل la mousse. ما عرفتش البنات واش كتسمعوني مزيان حيت كاين الريح بزاف، ما عرفتش واش كتسمعوني ولا كتسمعوا الريح. المهم يقبلوا عليا وصافي، وسمحوا لي على هاد الغيبة. كان عندي واحد الظروف ما قدرتش نبقى نصور معكم، خاطر ما كانش وداكشي راكم عارفين. الحمد لله على كل حال. هانتوما البنات كتخويو ال sachet كاملة. البنات الحليب هانتوما ما غاديش نديرو نص لتر كامل، الا عارفين نص لتر كيكون فيه 4 الكيسان. انا هنا غادي ندير تقريبا 2.5. هانتوما ما خويتوش كامل صافي البنات. كنضربو هاد البنات كتحتاجو الخلاط الكهربائي. ما عرفتش البنات واش كتسمعوني ولا حيت كاين الريح بزاف. نجرب نسد الشاشة، نتمنى تكونوا كتسمعوني مزيان. نطربو نطربو حتى كتطلع مزيان الكريمة، تطلع مزيان بحال غديروها في شي كيك، تطلع مزيان تولي واقفة مزيان. راني هانتوما البنات شوفوا كيفاش كتولي الكريمة، كتولي واقفة يعني كما شكلتوها كتبقى، فهمتوا؟ يعني كتولي الكريمة واقفة مزيان مطربه مزيان. هانتوما شوفوا البنات sachet وحده 2 كيسان ونص ديال الحليب شحال تيعطيو. هنا البنات انا غادي ندير معاها نخلط مع ديو، كتعجبني بزاف ديك القرمشه اللي تيعطيو في وسط la glace. تقدروا ديروا تقدروا ما ديروش، المهم راه كيجي بنين في كلتا الحالتين. تقدروا ديروا les pépites chocolat، تقدروا ديروا اي piment اخر. هو شحال هادي كنت كندير اوريو، mais مني ولات المقاطعة وداكشي ملي صافي زعما انا قطعت اوريو ما بقيتش كنديرو. mais هاد اوريو زوين. مولفه كندير ديال جوج ديال الدرهم، ايو ديال الدرهم كندير 2 ديال الدرهم صافي. هنا فاش سخرت الراجل جاب لي هادو ديال 2 دراهم، صافي درت هادو ديال 2 دراهم. صراحة كيجي فيه واعر، كيجي واعر. هانتوما صافي تتخلطوه بشوية، كتخلطوه مع كامل. كيف قلت لكم البنات راه كتزينوا باش ما بغيتو، هو راه غير بوحدها، شتي غير الكريمة بوحدها كتجي واعرة، كتجي واعرة. يعني كل مرة غتشري la glace للدراري في الصيف وداك الشيء، كل مرة تشري لهم la glace تدير sachet وحده ديال la mousse، تعطيك واحد ال quantité كبيرة. يعني هانتوما غتشوفوا معايا، يعني اللي عندها وليدات هكذا راه كل واحدة ديري ليه في زليفه هكذا شوية شوية راه يكفي. المهم البنات كنعتذر بعدا، راه غيبان لكم النمال في الفيديو، غيبان لكم الدبان، على حقاش راه كاينه في البلاد، راكم عارفين البلاد فهمتوا، راه كيكون النمال، كيكون الدبان، كيكون شحال من حاجة، الحشرات، العقارب، الله يحفظ. صافي هنا البنات جبت هاد السوبيره هادي فاش غنديرو. صافي. الا كنتو البنات باغيين ديروه للضياف تديروه في داك ال moule اللي كيتحل، عرفتوا هذاك les moules اللي كيتحلوا من الجنب، هذاك كديروه فيه، كتفرشوا ليه السلوفانه ولا شي بلاستيك غذائي تديروه ليه صافي، وكتكبوه فيه، تتخليوه تيجمد، تخرجوه، تحطوه في ديموليوه هكذا، تحطوه في شي طبسيل وتتزوقوه ب les sauces، sauce chocolat ولا sauce caramel، تيجي واعر. انا كيف قلت لكم راه غنديرو غير هكذا لوليداتي تبردوا به في الصيف، راكم عارفين البلاد كتكون سخونة. هانتوما هنا البنات راني قديتو هنايا في هذا. صافي وغادي ندخلو المجمد ان شاء الله. الا جمدوا هذا راه ندير لكم فيديو شورت باش نوريكم كيفاش كيجي. راه كيجي واعر البنات، غير جربوه، هو اقتصادي بزاف. كيف قلت لكم تقدروا ديروا هاد ايو، تقدروا ما ديروهش، تقدروا ديروا غير ديال درهم واحد ديال درهم. الحليب الكمية كل ما كانت كثيرة كل ما كان كيعطي اكثر، ولكن ما تكثروش اكثر من القيس. الا كثرتو اكثر من القيس ما غاديش يطلع لكم الكريمة وتكون واقفة مزيان. صافي البنات، هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى يعجبكم. كيف قلت لكم راه غنشارك معكم ان شاء الله في الشورت يعني كيفاش كيجي. صافي البنات، هانتوما شوفوا الكمية اللي كيعطي. يلا البنات، بسلامه عليكم، الفيديو القادم ان شاء الله. ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، les commentaires الزوينين ديالكم، ولاول مرة تشوف القناة خلي لي abonner. باي باي.